السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس ديال موزار والناس اللي كيزوروا موزار، من 1 شهر 7، 1er juillet، غنطبقوا واحد القانون داخلي ديال إيموزار كندر، من اي واحد رمى الزبل في الارض ولا دار الفوضى ولا رمى كلا زريعه ورماها في الارض، كما الكارو ورماها في الارض، اي حاجة اللي ماشي هي هذيك ديال واللي كتقيس البيئة ديال البلاد، درنا واحد الشرطة اداريه، غتبقاو تخلصوا البروسيات. حنايا ما بغيناش باش نوصلوكم تخلصوا البروسيات، داكشي علاش هاد الفيديو كنديرو، ومازال غنديرو الاعلام في موزار بان اللي رمى زبل غي قد يخلص procès اللي شديناه. كاينه شرطه اداريه، كاينه شرطه ديال موزار اللي عندهم الحق يطبقوا هاد البروسيات. الله يعطيكم الستر. حنايا ما بغيناش نوصلوا معكم لهذا الشيء، mais اللي ما احترمش البيئة ديال البلاد وما احترمش النقاء وما احترمش القانون ديال البلاد، ضروري غنعطيو له procès باش نحاولوا حنايا على إيموزار كندا. ان شاء الله ربي يحفظكم والله يلاقينا في ساعة زوينة ان شاء الله.